السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم اجي اوطو. اجي، واش عرفتوا الطوموبيل بعدا ولا لا؟ واش بدات كتبان لكم مرة مرة في الشوارع كدور ولا مازال؟ مازال. OK، كنتحداكم من وراء هذا الفيديو غادي تبقى تبان لكم غير هذا الطوموبيل في الشارع. علاش؟ حيت غادي نشوفوا الكبيرة والصغيرة عليها في هذا الفيديو، المشاكل اللي فيها واهم ما كيميزها. خليكم معنا. دابا نقدر نقول لكم شكون هي هذه الغزالة اللي معنا اليوم. هذه هي لوبيل فرونتيرا، سميه في شكل ياك، سميه نقدروا نقولوا عليها اسبانيوليه، كتعني الحدود ولا les limites. بغاو يعنيو لينا عفوا بها باللي زعما هاد الطوموبيل تقدر تمشي بها لابعد حد ممكن، يعني ولا تفوت بها الحدود ديال المعقول. تقدر تضرب بها مثلا الطريق طويلة، تمشي بها الجبال، ال piste الى اخره. وهذا الشيء غادي نشوفوه واش بصح كاين ولا غير سميه. بعد الموديل الاول ديالها ديال هاد ديال فرونتيرا اللي خرجته اوبل اللي كان سميتو بطبيعة الحال فرونتيرا، كلشي كيعاود عليه طوموبيله خطر واعرة، اسم على مسمى كيف ما كتشوفوا هي هادي. ما علينا، ندخلوا للمعقول. وقبل ما نبداو، الا عجبكم هادشي خليو ليا واحد like بطبيعة الحال، هادشي اللي كنديرو، وتابوناو معنا وداك الشيء راكم عارفين ديما الديسك هذا، انستغرام، تيك توك. انا راه محيح في تيك توك هاد الايامات هادي 24 ساعة على 24، 7 ايام في الاسبوع، والصراحة هو السبب اللي خلاني رجعت حطيت الفيديوهات في يوتيوب. اما راه كنت صراحة نسيت يوتيوب، فمرحبا بكم هنا ولهيه بحال ديما دار داركم. ال design الخارجي ديال لوبيل فرونتيرا robuste و moderne بزاف كيف ما كتشوفوا، كتجينا ب des lignes droites و silhouette avant حتى هي droite. اهم ما كيميز هاد الفرونتيرا هادي هي la calandre viseur اللي كنلقاوها تقريبا في جميع السيارات ديال اوبيل. ووسط la calandre كنلقاو le logo ديال لوبيل اللي حتى هو تبدل شوية، زوقوه حتى هو واحد شوية، la signature lumineuse على شكل اجنحة مع ثلاثة ديال les blocs lumineux séparés. اما اللور ديال الطوموبيل الصراحة عجبني، جاني مبدل وفيه واحد الخدمة متقونه، ويعني الاضواء الخلفية ديالو حتى هي مزيانه وفي شكل، والخدمة ديالهم صراحة نقية وكتبان خدمة جديدة. والاسم ديال فرونتيرا كبير الوسط، شاد le hayon كامل ولا شاد الباب ديال ال coffre كامل. هاد ال coffre اللي السعة ديالو 460 لتر، ومن طبيعة الحال الى نعسنا المقاعد الخلفية فالسعه كتوصل حتى ل 1600 لتر، تبارك الله ما شاء الله. ندوزو مباشرة للداخل ديال الطوموبيل ولا الداخل ديال الفرونتيرا اللي كيبان لينا حتى هو futuriste بحال l'extérieur، واهم ما كيميزو هو la planche de bord الكبيرة اللي كنلقاو فيها écran central 10 pouces و compatible مع l'Apple CarPlay ومع l'Android Auto، زائد واحد l'instrumentation digitale 10 pouces. والطوموبيل راها متسعه من الداخل، ونقدروا يعني نقولوا عليها انها سيارة عائلية. و l'espace aux jambes بالنسبة للركاب الخلفيين كاين ما شاء الله، وحتى le toit ديالها عالي، donc واخا يكون الانسان طويل ما غاديش يلقى مشكل مع ال toit ديال الطوموبيل، يقدر يبقى يضرب مع راسو داكشي، لا ما كاينش في الفرونتيرا. وحتى السياقه فيها جد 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 مريحه. les matériaux باش مخدوم l'intérieur صراحة la qualité ديالهم شوية ناقصه، يعني كنلقاو surtout بزاف ديال البلاستيك dur، بلاستيك القاصح، وحتى la finition كتجينا يعني simple عادية جدا، ما كاينش بزاف ديال الخدمة. فيما يخص وسائل الامان وال confort فبحال ديما كنشوفوا يعني النسخة الخاويه هي اللي كنشوفوها شنو فيها، ومن طبيعة الحال الانسان اللي بغى يزيد راه ما حدك كتزيد، زيد الماء زيد، هذا مكان. اذا النسخة الخاويه كتجينا بزاف ديال les airbags، les airbags الاماميين وديال الجناب و les airbags ديال ال rideau، كتجينا ب ABS، ESP، aide au démarrage en côte، وكذلك ال contrôle de pression ديال les pneus. يعني الا شفت هاد الشرويطه الطوموبيله كتعلمك كتقول لك راه الشرويطه ناقصه عندك، حاول تنفخ الرويضه ديالك. donc هذا مكان. كنلقاو aide au freinage d'urgence و aide au démarrage en côte، يعني الا كنتي في شي عكبه ولا شي حاجة وبغيتي تزيد première فكتعاونك الطوموبيله الا كتزيد لقدام وما كتخليكش ترجع للور. détection de fatigue، ال maintien dans la voie كذلك كاين في الطوموبيل. كنلقاو فيها climatisation manuelle ماشي automatique، démarrage ب start stop، régulateur de vitesse و détecteur de pluie الا كانت كتصب الشيوا ولا شي حاجة ف les essuie-glaces كيخدموا automatiquement، وكذلك الاضواء كيشعلوا عفوا بشكل اوتوماتيكي الا ظلام الحال ولا لا نزلنا لشي souterrain ولا شي حاجة، فكيف ما قلنا الاضواء كيشعلوا بشكل اوتوماتيكي. كذلك فيها frein à main électrique وزائد l'écran tactile اللي دوينا عليه قبيلة، وال cockpit اللي كيكون digital يعني ما فيهاش cockpit analogique، وزيد فيها حتى ال reconnaissance des panneaux، يعني كتعرف الطوموبيل الا كنت الطريق مثلا فيها 60 وانت غادي ب 80 فكتعلمك كتقول لك الطوموبيل راك فتي السرعة اللي مسموح بها مثلا. les rétroviseurs كيجيونا كذلك électriques، وحتى les vitres كيكونوا électriques اللور والقدام. وبالنسبة les jantes كيجيو des jantes عاديين ديال الحديد معلم، ما كاينش داكشي ديال الالومنيوم. في النسخة الخاويه من طبيعة الحال. وصراحة الا جيتي تشوف راه هاد النسخة الخاويه يعني راه فيها بزاف ديال المقومات اللي كتقدر تخليها انها تكون طوموبيله صراحة مزيانه من غير les jantes. يعني طوموبيله فيها هاد les options كاملين، فكنا كنتمناو ان النسخة الخاويه ديالها تكون فيها les jantes ولا يكونوا فيها des jantes aluminium، ولكن بالحق راه بغينا نزيدوا les jantes aluminium راه كنقدروا ناخذوا des jantes aluminium. Donc هذا ما كان. ندوزو دابا نشوفوا النسخ اللي عندنا في المغرب والاثمنه ديالهم و la promotion اللي كاينه عليهم. النسخة الاولى هي l'Opel Frontera Edition، فيها محرك 1.5 turbo hybride من طبيعة الحال، يعني كيكون محرك essence وكيكون معاه محرك électrique اللي كيعاونوا في الطريق كيف ما كتعرفوا. اذا هاد الجوج المحركات كيعطيونا واحد القوة ديال 100 لا عفوا، المحرك thermique كيعطينا قوة ديال 136 د الخيل، و l'hybride كيعطينا قوة ديال 145 ديال الخيل. فيها boîte automatique بزاف ديال les rapports، وال puissance fiscale ديالها ولا الضريبة 7 ديال الخيل. ولكن كيف ما كتعرفوا السيارات ال hybride والكهربائيه ما كيخلصوش الضريبة عفوا، donc 0 درهم. ال consommation ديالها تقريبا نقولوا 5.5 حتى 6.5 على حسب النوعية ديال السياقه، 5.5 لتر لكل 100 كيلومتر، والسرعة القصوى اللي كتقدر توصل ليها هي 202 كيلومتر في الساعة. بالنسبة للثمن، الثمن ديال النسخة الخاويه هو 28 مليون و300، هذا الثمن القديم. اما حاليا ثمن promotionnel، الثمن ديالها هو 24 مليون و900، نقولوا واحد 25 مليون قل 1000 درهم. donc داروا عليها promotion ديال واحد 34 الف درهم، 3 المليون و400. من طبيعة الحال راه كيتزادوا les frais ديال l'immatriculation و les frais ديال peinture métallisée، ديروها في بالكم ديما. donc النسخة الثانية هي l'Opel Frontera GS. هاد النسخة هادي بحال بغينا نقولوا هي العامره. شنو الفرق بينها وبين النسخة اللي قبل؟ هادي زيد فيها détecteur d'angle mort، يعني الا كنتي غادي يعني ما رديتيش لبالك، بغيتي تدور مثلا على اليمين ديالك وكان شي موتور حداك في اليمين ولا شي سيارة لاصقه فيك وما بانش ليك مثلا، فالطوموبيله كتعلمك وكيشعل واحد le triangle بالحمر ولا بال orange، كيعلمك باللي راه طوموبيله او لا موتور كاين في اليمين ديالك، خصك ترد البال واخا ما كيبانش لك ولا كان في النقطة العمياء ديالك انت ما كتشوفوش. زائد فيها clim automatique، النسخة اللي كانت قبل كان فيها clim manuelle، هذه clim automatique. زائد فيها des radars ديال stationnement اللور والقدام، فيها شوية ديال les commandes في ال volant، و les jantes كيكونوا فيها des jantes aluminium 17 pouces. ندوزو للثمن ياك. الثمن ديال هذه النسخة هذه كانت قبل من la promo ساويه 30 مليون و400، وحاليا الثمن ديالها هو 25 مليون و700. صراحة promotion، داروا فيها promotion كبيره، يعني 47 الف درهم ناقصه من هاد الطوموبيل. الثمن ديالها كيبقى جد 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 تنافسي، وطوموبيله صراحة مزيانه، زائد انها hybride. donc هذا ما كان الاخوان فيما يخص l'Opel Frontera. قولوا لي شنو بان لكم نتوما في هاد الطوموبيل هادي في التعليق، كان شي واحد خداها مدوزها ولا كيعرف شي واحد خداها لقى فيها شي مشكل شي حاجة مزيانه، خليو لنا كلشي في التعليق نتعاونوا ما بيناتنا. donc ما تنساوش تابوناو معنا وتلتحقوا بنا على تيك توك، surtout تيك توك الاخوان، راني كيف ما قلت لكم موجود يوميا في تيك توك. اجي اوتو، الا كنت تشوف تيك توك يعني غير اجي اوتو غادي يطلع لكم le compte، ولا اجي اوتو كوم، وكذلك انستغرام اجي اوتو ولا اجي اوتو كوم. هذا ما كان. كاين حتى فيسبوك اجي اوتو. مرحبا بكم هنا ولهيه، والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.